السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الناس اللي هي الاتحادية الجزائرية تاعنا، وملايين يشكوا في بالغاشي، اشكي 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 مساكين، دايرين كيما قضية تاع ملف ثقيل، ملف ثقيل، تحصيل حاصل، ملف ثقيل. ملف ثقيل تاع غاستوبول، كرعين الدجاج مليا يهضروا، انا مشي مليح والناس متغطيه بردانه، واحد منا واحد يدابس في الغاشي، الماتشي كيف ما قلتش الماتش يتعاود ويعايروا في الناس كيما هكا. على بالك، هل تعلم يا ايها المناصر الوفي للمنتخب الوطني الجزائري، على بالكم باللي الاتحاد الافريقي لكرة القدم اعطى يوم الاثنين اخر اجل للاتحادية الجزائرية، خاطر الناس راسلوا كملوا المراسلة تاعهم، الناس اللي غادي تشارك في كأس الشان المنتخبات راسلوا le 8 التصفيات اللي غادي تبدا تاع كأس الشان le 22 24 سبتمبر، ذهاب الدور التصفاوي الاول، من 6 حتى ل 8 اكتوبر، اياب الدور التصفاوي الاول 15 17 ديسمبر، ذهاب دور التصفاوي الثاني من 24 22 ديسمبر فانيك، اياب دور التصفاوي الثاني 10 مارس و 10 مارس 2024، ذهاب دور التصفاوي الثالث و 17 15 مارس، اياب الدور التصفاوي الثالث aller-retour. راك تشوف كيفاش الناس كملوا. حنا زادنا الاتحاد الافريقي صابوهم ما راسلوش، خاطر كملوا في نهاية جويليا، يعني 31 بلعوا. ايا الاتحاد الافريقي زاد الجزائر من الاثنين اخر اجل الى يشاركوا. روحوا رسلوا لهم، قولوا لهم نشاركوا، روحوا قولوا لهم بركاو بلاهيين تراسلوا في العدالة. اللي يهدر، اللي يكشفكم، يكشف المستور تشكو به. روحوا راسلوا الاتحاد الافريقي، قولوا لهم غادي نلعبوا، خما تصرى لكم كيما النساء ومن بعد تفضحكم الاتحادية الافريقية، الاتحاد الافريقي يفضحكم على حقيقتكم. روحوا راسلوا، رانا نقولوا لكم صايك راكم شكيتوا، راسلوا راسلوا الاتحاد الافريقي، راسلوا والله العظيم راسلوا، راني نقول لكم راسلوكم، قالوا لكم تشاركوا، ما عطاكم اخر اجل يوم الاثنين، خما يصرى لكم كيما تاع النساء، خما يصرى لكم كيما تاع النساء. الفريق المحلي راكم ما زلتو ما راسلتوش، ما راسلتوش، على بالكم باللي ما زلتو ما راسلتوش، راكم لاهيين بتجيب ما عادش تزيدو تشكو، بالك الا راكم زعامة زيدو شكو بالاخر كيسموه بحافظ الراجي، شكون راه حافظ الراجي direct في الوجه، اشكو اشكو بحافظ الراجي. هذه قال لكم، قال الاتحاد الافريقي لكرة القدم قال لكم تشاركوا ولا ما غاديش تشاركوا، قال لكم تشاركوا ولا ما تشاركوش. فاهم خويا؟ قال لكم لا تجموا تشاركوا، راهم داروها هما حدوا نهاية يعني شهر جويليا 31 جويليا حدوها، بصح نتوما مازال ما رديتو والو، مازال ما رديتو والو لحد اليوم. عليكم اصاحبي، حمستو ما درتو والو، لازم تخدموا، لازم تشوفوا، ما كان والو خويا. وعرفت الطبعة، يعني وين عرفت الطبعة الأخيرة من هذه المسابقة نجاح باهر بعدما بذلت الدولة السلطة الجزائرية، ماشي الاتحادية ولا السلطة الجزائرية، بعد يعني ما شوهت يعني الأطراف أرادت تشويه الصورة تاع الجزائر مع الأفارقة، وين السلطة الجزائرية تعرف ذلك، وين بذلوا مجهودات كبيرة وأنجحت يعني والنجحت بها البطولة التي كانت تواجه خطر إلغاء في ظل يعني مناداة بعض الاتحادات بحذفها من رزنامة المسابقة الاتحاد القاري، حيث كانت دورة الجزائر بمثابة ميلاد جديد للشان، وهو ما اعترف به رئيس باتريس موتسيبي وبعض نوابه، ومنهم يعني يسموه هذا إبراهيم، والتي كنيزات إبراهيم هي مرأة يعني في الأعضاء. وين صرحت اشاده، وين نقولوا وين حضرنا نهائيات كان، وليس وين قال بانها حضر. وهي صح، تنظيم كان fort، تنظيم كان fort، احتفال بداية، يعني الاحتفال كانت، النهاية كانت في المستوى، البداية كانت في المستوى، النهاية كانت في المستوى، يعني même النهائي كان في المستوى كذلك. والإشارة إن كان وليس كانت وين شاهدنا كان وليس بطولة إفريقية محليين، في إشارة منها إلى التنظيم الجيد والإمكانيات التي وفرتها السلطة الجزائرية. كما هو معلوم، وتتجه الكاف إلى إسناد المهام المهمة، مهمة تنظيم النسخة المقبلة، إلى دولتين متجاورتين، الكونغو والكونغو الديمقراطية، ويبقى الرهان على تنظيمها العام المقبل، وهذا من أجل تعديل رزنامة التي تأثرت بمخلفات جائحة كورونا. وتم تحديد سبتمبر وأكتوبر وديسمبر 2023 ومارس 2024 للمباريات التصفوية، حيث ستكون مباراة الذهاب الأولى دور التمهيدي في الفترة ما بين 22 و 24 سبتمبر، في وقت تختتم التصفيات شهر مارس بخوض لقاء إياب دور وخوض لقاءات الإياب في الشهر التصفوي وفي مارس الدور التصفوي الثالث. على هذيك نقولوا باللي تشوف وين دروك لازم راسلوا راسلوا راسلوا، راكم لاهيين، على بالكم بلي راكم لاهيين، راكم لاهيين، غادي تصرالكم كيما تاع النساء. راني نقول لكم راكم لاهيين، راسلوهم تاع النساء فاني كيما هكا. العام اللي فات شكون اللي يجي رئيس اتحادية؟ بلع منا، بلع من قارع الفلاني، عيط قارع منا، قارع شو قارع، نساو النساء، نساو النساء. اليوم راك تشوف هذيك فهذيك مازال ما راسلوش، راسلو الاتحاد الافريقي زادكم تما، زادكم 7 ايام، كملت le 31، زادكم من ال 7 الاثنين وينتا هما راسلوهم، قال لهم اخر اجل يوم ال 7 وينتا، تما اخر اجل يوم السبت، يوم الاثنين. ها راسلوهم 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 اليوم غدوه، راكم ناسيين، على بالكم راكم غادي بيتهبلوا نتوما ولا؟ خلي يجي président، خلوه يجي président، راكم تشكوا بالغاجي. لكم صاحبي، والله لا راكم على بالك، على بالك كارثة لستو نسيتو فانيك هادي، ها نتوما ساجين تنساو، ها هما راكم راكم جيتو تفكروا كيفاش تكون بالغاشي، لا ما كاع. يعني الشيطان. هاي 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 هاي، ها نتوما والو، عندكم هذه عبا كيما هكا، دبروا لسانكم. انا قلنا لكم حنايا وانتم دبروا لسانكم. ياه ها مالكم اصاحبي، ولا بديتو كيما هكا غادي ما ديرو والو. الامتحان تاعكم هذا يعني غير امتحان حقيقي. لعبنا contre من تما، لعبنا contre تونس، قال لك امتحان حقيقي. نلعبو contre السينيغال امتحان حقيقي. نلعبو ودي امتحانات اللي فوتوهم كي واحد قال لي 5 سنين، يا ودي 5 سنين دخل في وسطها ايكابي كلشي يطيح. 5 سنين دخل في وسطها ايكابي كلشي يطيح. روح، انا نقولها لكم، تعرفوني، روحوا بعيد، روحوا. هما حاسبين زعقاو، ها ماشي ضحك، ما جاش ضحك. هيا جاية هاك، هيا راسلوه، ما تنساوش رانا نقارعوا، راسلوه، خما تخرجوا تكماسوا كل واحد يحصل في واحد. شوف كيما راسلتوا العدالة، راسلوا الاتحاد الافريقي باللي تشاركوا. هيا رانا قلنا لكم ما تنساوش. شوف كيما حنا تنفكروكم، هاو تنخرجوا نقولوا لكم هيا راسلوهم. نسيتو زيدوا راسلوهم هاد الايامات، نقول لكم راسلوهم بركم تزعقوا لينا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي يمشي abonné abonné معنا، وربي يحفظنا ويحفظكم معنا خوتي.